زينهار رسول انسانية. ركز بهذه القصة، اسمع. شاب وحالي مني شاب، ما شايف لسه عمره. حلمي ايفون فيراري، ما كان حلمي عمره. اصدقائي كلها حولي واللي بيهم طبع خوة، اللي اريد اجيبه بنفسي وافتخاري زاد قوة. حالي من حال الشباب، اكثر من حبيبه عنده، والفخر فيني يزيد كل ما انصب على وحده. احكي على البنت اني اريدها، حاسس انه العالم تحتي، لكن اقصي لسان بيهم جايب طار اختي. اساعد الفقير واللي ويايا ما يطيح، حاسس اللي ينصحني غلط وانا تفكيري صحيح. ماخذ الدنيا بمرام، اسوي كل شي براسي اريد، اضحك على نفسي اقول انا قلبي من حديد. ما اهتم لكل ذنوبي حتى لو زادن ذنوب، ارجع وارتكب خطايا ولما اكبر عود اتوب. ما فكرت اني اهدو، حامل الذوبي ورايا، شامخ براسي واقول عود من الله الهدايه. اني انا بعز شبابي والدنيا بعد لسه، كنت ناسي ربي يقدر ياخذ روحي فيها هسه. بليلة ناموا بيها اهل البيت صرت بلا يحس، كالعادة قبل النوم اتفرج فيلم سكس. يا من غيري ناموا من بعدها ماكو قوم، عامل العادة السرية وفيلم كانت اخر نوم. جيت اشوف تحت رجلي وام بصفها قاعد تبكي، اصرخ يما لسه عايش ما تسمعني لما نحكي. معقولة اني ميت لكن الله ما هداني، مو قلت انا توب وهسه جاني الموت خذاني. يعني راح اقابل ربي انا بحلم ولا صاحي، كيف اقابل الله وانا اخر اعمالي في المباحي؟ طبعا مستحيل، لا رايد ارجع لحياتي، كيف اقابل الله واني حتى مو عارف صلاتي؟ واخر ذنوبي مصيبة من وراها كنت محس، ما توقعت لما اموت انهي الدنيا فيلم سكسي. صدفة النور بدا يذوب والظلام حولي بيحوم، عقل مشتت من ذنوبي، خوفي الظلام يدوم. روح تركت جسم الطيش، شفت اثنين على راسي، رجل يكتب فعل الخير اما الاخر للمعاصي. دفتر فعل خيري مملي صرت اضحك وبصلافه، شفت شري يوازي خيري لكن بضعف اضعافه. سألت كل ذنوب منين ويدي تضحك للنساء، قالت ان تكون زاني ذنبك من ذنب اي قاتل. ردت كل خلايا جسمي وحتى عيني ردت صدفه، قالوا الجنس غريزه وعلى الحرام اشوفه بلهفه. فعل خيرك وي ذنوبك فيها من الشكل تنقاس، انت تسمني هذا زنا وانت زان بعرض الناس. يوم خلوني بقبري وابدي بعقاب القبور، لهب يحرق كل مكان قبر تحول التنور. ريحة تخرج كالمراحض لما احترق وانا حي، انزل على المي عطشان عني يبتعد كل مي. فرن جثة وعلقوني بسبب عصا وعدم طاعة، باقي انا بهالعذاب لحد قيام الساعة. والعقاب القاسي كان واخو واحد من ضمنهم، الله ما يكلم ثلاثة وانا كنت واحد منهم. اللي وياهم اخذ غيبة واللي كانوا بخطيتي، كنت انداري يسبوني كلها ياخذون بغيبتي. واللي وياهم جبت اعراض لاجل وانسى وكذا نمضى، صرت اشوفه يحكي بهله من ورايا ينهش عرضه. تخيل على البنت اللي اريدها والشيطان براسي يفتي، ناس غير فيهم يقدر ان يتخيل على اختي. ما مهتم وكنت اقول ربي غفور رحيم، ناسي رغم رحمة رب العاصي له عقاب اليم. اختك ضحية افكارك مهما دار فيك الزمان، انت تتلقى شر اعمالك كما تدين تدان. واللي يفرح من يسمع لي لانه ما يملك خوات، انا اضمن لك بالمستقبل الله يرزقك ببنات. نفرض لسه قاعد تضحك والزمن ظنك ما يدور، غلطان حتى بامك يجي بيوم عليها الدور. انا متلقي الرسالة حقيقة بحبر دم، اما المرسل وده نصحى ويتعزاني من جهنم. رسول انسانية. ركز بهذه القصة، اسمع. شاب وحالي مني شاب، ما شايف لسه عمره. حلمي ايفون فيراري، ما كان حلمي عمره. اصدقائي كلها حولي واللي بيهم طبع خوة، اللي اريد اجيبه بنفسي وافتخاري زاد قوة. حالي من حال الشباب، اكثر من حبيبه عنده، والفخر فيني يزيد.